نحن نعرف كيف كان الوضع سوريا، مرت عليها 13 سنة، وبعدها 13 سنة دخلت سوريا المرحلة الجديدة. طبعا لهالمرحلة الجديدة دور قسد، دور إدارة ذاتية مهم كتير، وخاصة إلنا مشروع الأمة الديمقراطية نطبق على كل سوريا وعلى الشرق الأوسط بشكل عام، على الفلسفة مشروع وإيديولوجية القائد الأبو.